هبدار. هبدار، شو بدك تقدم لنا؟ كثير بانه ضفتيني وطلعتيني معك. حبيبي، اهلا وسهلا. طبعا تحيات كل اهل كردستان لكم كمان. اهلا وسهلا فيك. شو بدك تسمعكم، عربي ولا كردي؟ ما عربي ولا كردي؟ اللي بتحبه. يلا بسمعك موال عربي بعدين بسمعك كردي طبعا اذا حبيتي. اكيد، يعني انا صرت شوي ثانية حاحكي كردي من كثر ما غنوا كردي عندي. إيه، من عيوني من عيوني. يلا تفضل. يا بحر عطفك علينا علينا، والله يكفي الصار بينا بينا بينا، لا تسلط غدرك اهدى وخلي امواجك حنينة، اخ حنينة، هدي امواجك دخيلك، هدي امواجك دخيلك، ويكون مثل الأم علينا. يا بحر عطفك دخيلك، لك بأطفال السفينة، لك احنا السوريين احنا والله قصتنا حزينة، الدمع صدق تغرق انت من بكينا، اخ من بكينا، هدي امواجك دخيلك، هدي امواجك دخيلك، ويكون مثل الأم علينا. يا بحر عطفك دخيلك بأطفال سفينة، لك احنا السوريين احنا والله قصتنا حزينة، الدمع صدق تغرق انت من بكينا، اخ من بكينا. الله. طبعا الله، حلو كتير. وبدك سمعك شي كردي كمان؟ يلا كردي كردي. شو بسمعك كردي؟ شو لا أنا ما بعرف، بس يعني بلاقيهم بيروقوا بس بدكم تغنوا كردي. يلا بسمعك غنيتي. عندك غنية كمان. ايه. فرماليلا حالي أفيني جيكي راسي فقربوني، فرماليلا حالي أفيني جيكي راسي فقربوني، كانك جوان ليفن فدو دل دفريني مينا كافوك مالو ملكي دنيا تفدا أفناكي مالا مهردا.